صباح الخير كبيدات، جيسبر تكونوا بخير وعلى خير صحه جيده ان شاء الله. اليوم نتخوترو في نوفيل فيديو. عرفت هاد الايامات غبرت، المهم ما غبرتش في انستغرام باسكو الناس اللي متبعيني كيشوفوني شنو كندير في انستغرام. دونك جيت لكم بواحد الخبير زوين غزال بوغوس. جو سي اون تران دو ديميناجي، انا كنرحل بدلت الدار ايتو، ودونك ما بغيتش ندير لكم دوك لي فيديو ديال دوك انا رحلت اجي تشوفوا داكشي من الاول. قلت راه غبرت عليهم، غادي ندير لهم بتيت فيديو باش نقول لهم شنو كندير، علاش غبرت ايتو، وابخي مورا هاد لا فيديو نحط لكم لي بتيت مقتطفات اللي درت لكم ملي كنا كنرحلوا الصباغه المعلميه. المهم فريمون انا راني كاو. دابا تشوفوا لي فيديو القدام صافا، دابا راه ارتحيت ايتو، جبت حوايجي. لي فيديو الاخرين كنت حالتي شي يوم ما كنحيدش مني الشفنجه عايش غير الشفنجه. كنمشيو ندوشو عند مي بو بارون. المهم حالتي حاله. دونك دابا غادي دوزو معايا النهار، غادي نمشيو دابا نجيبو الفطور لمي بو بارون، غادي يجيو والمعلم. ايوا وغادي نمشيو نجيبو الفطور، غادي نرجعو، غادي نوريكم شنو غادي ندير هاد لا جورني، باش لا فيديو الجايه نوريكم شنو درنا. مبغيتش ندير لكم ديك ها شنو درنا، ندير لكم شويه من كلشي، باش لا تروازيام فيديو اللي غادي تجي من مورا هادي نوريكم الدار كامله. ما بغيتش نوريكم الدار خاويه وكيفاش نديرو، كنت نوريكم ديجا كومسا مقاده. ودابا على بركه الله غادي نمشيو نجيبو الفطور، وغادي نجيكم معايا ليلياتي. اش هادشي؟ اوكي لا عرفتو توحشتكم بزاف البنات، توحشتكم بزاف. كنقول غير امتى تابع ليا، غير امتى ندير لكم فيديو نهضر معاكم وفي التليفون غادي يطيح ولا كلشي كيقول لي صوري لنا هادي، غبرتي علينا، امتى لا بروشين فيديو، امتى هادي. فرانشمون سمحوا لي باسكو التليفون غيطيح وغطيحوا معاه. المهم جو فو في دي بيزو، نتلاقاو ان شاء الله من شي المهم منين نوصل المخباده المحباده نمشي ندير ليسونس. بيزوات. احنا خدينا لي كرواسون، خديت واحد بان اوليف، بلاتي نحيد الماسك. خديت بان اوليف هذاك سميتو هذاك الخبز بالزيتون هو زوين. دونك خديت بان اوليف وصافي هادشي اللي خدينا. ما خديتش بزاف، ما لقيتش عندهم لو شوا، ما لقيتش عندهم بزاف ديال الحوايج. كنت بغيت لي كرواسون زاموند مي ils ont pas grand chose. Donc on va attaquer دابا هاد لا جورني. عييت قبل ما نبداها قلت لكم شوفوا باش لقيت راسي خارجه بونطوفا ديال الدار. الله يخليكم، عرفتو دابا غادي تزك ليا، خصني ندخل دابا نرميها في لا ماشين. المهم كاين غير انا كندور في الزنقه. هاد لا ريجون باريزيان والله الا احسن من باغي ب1000 درجه. ثقيل، ما كاين اللي كيبرشطك، ما كاين اللي كيلصق فيك، ما كاين وحتى الطوموبيلات تسوقي في باغي ماشي تسوقي هنا. لا المهم انا جو في دي بيزو، نخليكم حتى ندخل الدار. باي. Ça s'arrête pas? Première lait. Ouais. Premier lait. C'est au masculin. Ouais. Vas-y, lève-le. Lève, je
تسمحوا لي ما جبت السابان. المهم الروينه مشيت تقديت بغيف الروينه نجمع هادشي كامل وغادي ندير السابان لهيه وعاد نرجع لكم. المهم ما عرفتش غنوريكم هاد المرحله اللي غادي نقد فيها السابان باسكو جو فوا با شوفوا اوبي جو فوا با واش بو ندير لكم. شوفوا الروينه روينه روينه روينه. المهم ما نديرش لكم هاد المرحله حتى نقاد السابان ونوريكم ولا نحطو. بغيف اون فيرا. بيزوات. المهم انا دابا يلاه فقت دونك غادي ناتاكي الكوزينه. غادي نرد كاع الكرتونات الكراتن اللي فيهم الماء عندي الكوزينه. فريمون عمري ما عرفت نرحل اوطون صعيب دونك كندير لكم فيديو هنا صغير باش الفيديو ديال ديميناجمون ما يجيكمش طويل بزاف. درت على داكشي اللي قديت ان شاء الله. المهم غادي نجمع هادشي. بقشي دونك كنتسنى غير ماشي يجهزني باسكو داري طونوبيلتي اليوم وكنهضر شويه بس باش الناس ما يسمعونيش. دونك اون فوا جونتر شي موا اي je vous montre شنو خديت. je vous fais des bisous à tout à l'heure. كبيدات دونك je suis en train de faire هاد لي ميغوار هادو. كنمشي نجيب الثانيه باش نديرها. شويه ترو فيير دو مو درتها بوحدي. دونك المهم هنا عبرت باش نديرها وصافي. المهم انا بالبواطا اوتي بالمطرقه بلا فيساز. المهم ياي كبيدات صباح الخير. المهم هذا السبت الثاني دونك الويكاند الثاني اللي غنصور لكم اللي فيه لي طرافو. هذه دابا 7 الصباح يلا فقنا يدو دابا كنفطر. كاين معنا واحد لامي ديال المشو حنايا كنقادو عاوتاني. دونك اليوم لو بروغرام غادي نديرو لو سول نديرو الباركي ديال الدوزيام ايطاج وشنو اخر غادي نديرو دوك لي باغ ديال لي ريدو. غادي نعلقو لي ريدو. غادي نبونسيو لو بلان طرافاي نحكو الخشب ديال البلان طرافاي ديال الكوزينه. علقنا ديال التلفازه. علقنا التلفازه باسكو في الايامات الاولى كنا دايرين هاد التلفازه هادي ديال البيت. دونك دابا علقنا التلفازه الكبيره. فراسكم كتبدل لا بياس التلفازه. دونك علقنا التلفازه. دابا بقاو لي ديكور اي تو. دابا كنتسنى كلشي باش يتجمع كلشي ما يبقاش لي طرافو اي تو. اي عاد نبدا لا ديكو نبدا معكم داكشي. دابا كنصور لكم مقتطفات كمسا ابري نشوفوا شنو كاين. دونك درت لكم افون ديال لو سول. دابا نصوروا لكم. دابا نحط لكم مورا هذا الفيديو تشوفوه كمسا. راه خليتهم يقادوا لو ابري بلا ما انا ما نفطر ويجيو ما بين فامي. دونك وغادي نديرو ما بين مير باسكو elle est une pro de papier peint. دونك درنا لا papier peint لا بياس باليار اللي كنديرو لها دابا الباركي السبت اللي فات. صورت لكم شويه. اليوم غادي نخديت بابي بان. دابا نوري لكم دابا عرفتوا حدايا. دابا غنوري لكم ابري من نجيو نطلعوا الفوق نوري لكم بابي بان اللي خديت البيت لا شامب بارونتال. دونك بقاو معايا ما تزعبيوش. نفطر وانا معكم.
non, mais lui, pourquoi il paye pas le loyer complet? هو جوج دقائق كوفيدات. المهم ما عرفتش شنو الفيديو اللي غادي تشوفوا قبل، تكون وقيلا البارح ولا البارح. دونك دابا انا عديت من اكسيون، مشيت خديت دو بتي تروك اللي ناقص ليا الدار، داكشي ديال الديكورات وداكشي ديال الدار. ملي كنفكر بزاف. دونك غادي نوريكم قديت عرفتوا فريمون شحال جيات. دابا كنوريكم مقتطفات شويه من هنا شويه من هنا شويه من هنا. دونك غادي تكون هذه اخر حاجه اللي غادي نحط في هاد لا فيديو ديال داكشي ديال الديكورات ديال الدار باش ما تجيش طويله حتى هي. كومسا السيمانه الجايه نلوح لكم لا ديكو فينال ديال الدار، شنو زعما هادي درتها هنا هادي درتها هنا باش نديرو لا تور لو تور ويل لا تور لو تور ديال الدار. نديرو ما عرفتش كيقولها بالعربيه، المهم غنديرو هوم تور. نوري لكم الدار من الطقطق. السلام عليكم من التحت للفوق. داكشي اللي قديت داكشي اللي صلحتيتو وداكشي اللي تحت راه غادي تشوفوه في هذا الفيديو. دونك طولت عليكم بزاف، ندوزو لداكشي اللي خديت. يلاه اول حاجه المهم فيو كو انا دابا تندير لكم لا فيديو في البيرو ديال مسيو. دونك البيرو فيه غير البيرو هذا، فيه بيسي ديالو، فيه امبريمونط، وفيه هاد الكرسي البيرو اللي يلاه وصلنا اليوم. فيه واحد لو بتي طابلو هنايا حتى نوريه لكم ملي نكونوا كنديكوريو، ملي نوريكم ملي نكونوا كنديروا لو تور ديال الدار. دونك دابا في اكسيون خديت ليه هاد اللعيبه هادي اللي كدير فيها كل نهار في السيمانه كتكتب ان تروك اللي خصك ديرو. المهم انا نديرها غير بور لا ديكو، كومسا فهمتوا غادي نكتب ان تروك ولا نكتب ان تروك هكا يبقى ديما ويبقى في لا ديكو. المهم كيعطيو معاها فوت، كيعطيو معاها هاد المساحه وهادو. ثاني حاجه خديت نبقاو في لا ديكو ديال البيرو. ثاني حاجه وغادي نبقاو في البيرو كما قلت لكم. دونك خديت هادشي ماشي بيرو ولكن اكسيون كنلقى فيها الوحيده اللي كنلقى فيها هواي في البلاصه فين جينا سكننا، ما كاينينش البيسريات عندهم هواي. دونك خديت هاد لا بوبيل هادي ديال البيرو، كتشوفوني هاد لا بوبيل هادي ديال البيرو. شنو هذا هكا. دونك هادي خديت هادي ديال لي ستيلو هكا. خصني ناخذ ستيلوات ما عنديش، عندنا ما نديرو هنا. المهم خديت هادي بور لي ستيلو، وخديت هاد لا ديكو هادي. هذا ديكو بحال هكا ديال الكره الارضيه في الدوغي الكري. كنبقى نعطيكم كل شومبر فيها تيم. بحال دابا الصالون اللي تحت غادي يكون الصالون اللي تحت مازال ما كامل باسكو شحال من حاجه ما وصلتني. الصالون اللي تحت غادي يكون فيه البيج، النوار، الابيض، الكحل والخشب. دونك نو با البيض، البيج. دونك غيكون بيض نقولوا بيج باسكو الكنابه الوحيد اللي غيكون فيه البيج باسكو ما بغيتش ناخذ في البيض. دونك البيض، نوار وخشب. ولا ديكو وداكشي ديال لي زاكسيسوار غيكونوا بالدوغي. دونك الدوغي فيما كان غادي يكون الدوغي، مي الصالون غادي يكون بيض، كحل، اي بوا، اي خشب. الكوزينه بحال باسكو حدا. الصالون الثاني غادي يكون صالون بربر، غادي يكونوا فيه دوك اللعيبات هكا ديال البربر بحال الموزونات. ديك اللعبه اللي كتكون في لي تاتواج ديال جدودنا ايتو. غادي يكون في لورانج، غري، بيض، بيج. المهم غيكونوا واحد الالوان. دابا تشوفوا في البابي بان في الاول تكونوا شفتوه. البيرو ديالي وديال مسيو سي بلوس ديال مسيو في بلون، بوا و نوار. دونك بيض، خشب، ولكن ماشي بحال الخشب ديال التحت، غيكون خشب كلير. دونك بيض والخشب مفتوح والنوار. وغادي ندخلو شويه ديال الكري، غيكون بحال هكا، غيكون غري نوار بحال هكا. هاد المارون هذا لا ودوري هكا. دونك غري نوار بلون هكا. المهم في هاد لي طون هادو. شفت
تسلى في الكري، هادي في الكري كاينه في الكري. المهم داكشي لامبريمونط لي بي سي ايتو كاينين في الكحل. لي زاكسيسوار اخرين المهم دابا نوري لكم ابخي الفينال الريزولتا فينال اي غادي تشوفوا كوم كوا كومون سا سي كومون سا دون كوا بلوتو. دونك لا غادي نوري لكم داكشي اللي خديت نيشان الاكسيون باسكو صافي داكشي البيرو اللي خديت راه حيدتو. دونك دابا انا نعطيكم داكشي عشوائي. دونك خديت هاد سي اون ابالجوار جو بونس بريف هادي ديال الشميعات تحطيها بحال هكا سوا في طابله مونجي سوا انا بغيت نحطها في لو موبل ديال التلفازه هكا. وخديت ليها هاد لي بيجي هكا طوال تحطي بحال هكا. غنوري لكم كيفاش كيجي داكشي. هوب غنحلو هادشي. الوغ هانتوما كتجي بحال هكا. هادشي زين والله زين. هبلا وحتى كوم ديكو كتعطي اون ديكو شالوغوز كتعطي داكشي شوفوا غزيوله. ابخي كاينين الشمع ديالو الشميعات اللي بغيتو في الوان اللي بغيتو. دونك هادي نحطوها على جانب هي وشميعات. ابخي الناس ديال لي في لوروب وكاين كيعرفوا اكسيون ولي دون اكسيون باسكو كاينش في المغرب. كاينه في اسبانيا جو بونس فرنسا كاينه في لندن جو بونس بريف. كاينين لي بوجي هادو انا خديتهم في البيج في البيض. كاينين في كاع لي كولور كاينين في كاع لي كولور جونغ تقدروا ديروا حتى هاد الدوري هادو لاباجور اللي خديت كاينه كاينه في النوار وكاينه في البيض. انا خديتها في الدوري. الوغ خديت هاد البلاطو الصغيور هكا الخشب هذا بغيت نديرو في لا سال دو بان باسكو ما بين عندي جوج ديال لي فاسك ما بين فاسك وفاسك بغيت ندير هنايا لي برودوي اللي كان ديال لون ديكو اي تو وشويه ديال الورود وداكشي. المهم دونك هذا البلاطو هذا زوين. دونك نعطيكم لي بري باسكو كلشي كيقول لي في لي كومونتير اللي تاخدي شي حاجه قلنا لي بري. دونك هذا خديتو ب 2 اورو هذا خديتو ب 2 اورو وكيك. المهم ما مديناش لو بري مي خديتو ب 2 اورو. هاد اللعيبه هادي دوري هادي خديتها ب 3 اورو وهادو خديتهم ب 1 اورو. لو باكي هذا سيتي 1 اورو. هوب الوغ هاواي ما عقلتش على شحال شريتها. هادي شريتها خديتها ب 3 اورو كانت ب 3 اورو باسكو هادي كانت ب 1 اورو والوسطانيه كانت ب 2 اورو. هوب شنو وريتكم واحد اخر خديت حيت الان هادشي اللي خديت اوني داكور. هذا كان ب 5 اورو. هوب لا اوتر شوز ندوزو لحاجه واحده اخرى. داكور هادي غنوري لكم هادي. المهم نحيد لكم هادي باسكو خصني نديرها في الثلاجه غادي نمشي حتى ونرجع. هادي كلشي شفون كيشكروها في لي باج فيسبوك. هادي واحد لي بات كيديرهم كاينه هادي كاينه ب طوماط كاينه غير ب 4 فروماج اي تو. هادي سي دي بات كاربونارا فيهم فروماج بيرسيل وفيهم لاردون مي كيقولوا الناس راها فريمون جدا لواحد الدرجه بزاف. انا غادي نجربها تيقول لك ديال اون سول بيرسون ديرها 2 مينوت الميكرووند. انا غنديرها في الفوق باسكو الميكرووند مازال وصلنا مي تيقول لك الي انكرويابل تيقول لك بنينه بزاف. دونك غنجربها ونقول لكم في لا فيديو الماجيه كيفاش جاتني. الوغ ثاني حاجه هادو ما نديروهم. هادو خديت الومنيوم بابي الومنيوم بابي كويسون وسلوفان. ابخي خديت هادي ديال الكلاب نشوفكم. هادي واحد لعبه الكلاب اللي فيها قرعه لداخل وانا كلبي كيحماق ابارامون كاع الكلاب الا خرجوا هاد اللعبه دونك ما يكونش كيلعب بوحدو كيحماق مني نخوي القرعه نكمشوها ليه ويبقى يلعب بها. دونك خدينا ليه هادي غادي يحماق كنصور لكم غادي تسطي الا بدا كيلعب بها. هوب لا الوغ لي تواليت لتحت. الوغ بوغ لي تواليت لتحت غادي يكون لو تيم ديالهم في الابيض وفي الكحل. دونك خديت ليهم هادي في النوار كومسا. غدا غادي نكمل الصباغه ديالهم باسكو انا اللي غادي نصبغهم غدا. غنكمل الصباغه ديالهم غنصبغهم بالابيض
اي غادي ندير لي زاكسيسوار بالنوار. ابخي غادي ندخل اون بيتيت توش ديال شي كولور وحده اخرى، مي غادي يكون لا باز هو البيض والكحل. دونك خديت لهم هادي. لا بوبيل عندي في هاد لا كولور هكا في الميتال، و غادي ناخذ وقيلا اون ايتاجير نحط فيها هذاك لي سونتور بون و خديت هاد لو دغا دوس لي زار ديال سميتها الماطلا لي زار ديال الماطلا. خديت انا لياتي وسيداتي، خديت هادو كيجيو بحال هكا ديال لا سوب، باسكو حنا ما عندناش منين رحلت رميت كاع الماعن اللي عندي. هذا تبصيل هادي تهرست ليا منها، خليت ما عندي حتى شي، رميت كاع الزلايف. ودابا خديت هاد الجويجات باسكو اليوم في الليل نديرو اون بتيت سوب. ومنا اي ثالث حاجه اوكي ثالث حاجه اخر حاجه ندير هادو. اخر حاجه خديت هذا، المهم هادو كيكونوا تعرفون كيكونوا في مراكش. كيفاش كيحلوا هاد العجب غنحلو نرجع لكم. اخر حاجه خديت هذا اللي تري بو. هاد سان باني نقدروا نحسبوه باني، المهم انا عاد حليته. هذا غادي ندير فيه الفوطات هكا نقيين نحطهم فيه ديال الدوش هكا ولي بينوار ديالنا ايتو، باسكو زوين شفتو في بينترست. الناس المدمنين بحالي على بينترست شفتو ندير لهم اون ديكو. ما عرفتش نقدر نحط لكم التصويره ديالهم هنا، سينو انا ما حطيتهاش راه ما عرفتش حتى مي زوين. المهم يا كوافير راه كبير، راه كيبان لكم صغير في الكاميرا مي كبير زوين. اون بلوس الحمام ديالي فيه هاد لا كولور هادي، دونك il est beau باغي هوب. واخر حاجه باش نكمل هاد لا فيديو ونختم معكم هاد لا فيديو، باش نوض نجمع هادشي ونقاد داكشي اللي خديت هاد لو تابي لو بيرو. دونك هذا غادي يكون سوا في البيرو سوا في الحمام الفوق. هوب اللي غادي يكون مع هاد لو باني. il est beau مي سا فا ايتر بلوس هنايا باسكو لا ديكو ديال هنا جايه معها هاد البيج هكا الخشب بحال هكا والبيل وداكشي. ابخي اون سي جامي نمشي ناخذ واحد اخر للحمام، مي عجبني هذا فريمون سي ان كود كار. اي كبيدات ديالي جيسبر يكون عجبكم لا فيديو، عجباتكم لا فيديو جيسبر تكونوا المهم وريت لكم شويه فاش افونسيت، فاش وصلت في الدار ايتو. عرفت شحال من واحد كاين اللي ما عرفونيش واش رحلت ايتو في لا فيديو القديمه اللي حطيت لكم، القديمه اللي قبل من هذه ديال نوال. عرفت راسي غبرت عليكم، مي الناس اللي رحلوا غادي يفهموني، اللي عارفين الرحيل اللي عايشين الرحيل فريمون ما كنحكش راسي. كما قلت لكم في الاول ديال لا فيديو باسكو صافي ان مومون كو عاد وليت كنصطاب راسي، عاد وليت كنعس مقاده ونفيق مقاده بلس الخدمه ديالي حبستها ان مومون ملي كنت كنرحل ايتو. دونك كنت عيانه، كنت فريمون عيانه، وهاد ديرنييرمون مرات جاتني كورونا فريمون دزت عليا. دونك جيتي با بيان، ما كنتش بغيت نقولها لصحابي وعائلتي باش ما يتخلعوش ايتو. مي وي صعيبه الغربه، كورونا، الرحيل، خصك تقادي الدار ايتو. اون بلوس حنا خدينا دار اللي حنا بغينا نردوها حنا على ذوقنا، ماشي بنيناها، ماشي طلعناها بيتنا ايتو. السيد اللي كان ساكن فيها كان مكرفس عليها، ماشي ما كانش فريمون المهم ماشي على ذوقنا. دونك خصك تعاودي الارض، خصك تعاودي السقوفه، خصك تصبغي سقف، المهم خصك ديري القبس على ذوقك، خصك ديري العود على ذوقك، خصك ديري الباركي. وكندير لا موكيت بارتو في الدار. حنا بغينا الباركي، درنا البابي بان، درنا المهم ردينا البيوتا على ذوقنا حنا. خصك تصبغي البيبان، خصك تقادي شحال من حاجه. الجرده بغينا نخليوها اخر حاجه حتى يوصل الصيف، باسكو دابا الثلج ما كنستابوهاش، ما كنستعملوهاش. دونك وي
خبرت عليكم. مي جيسبر تكون هاد لا فيديو عجبتكم، نكون وريت لكم شويه فين افونسيتي ان شاء الله. لا فيديو الماجي غادي تكون ان تور ديال ماشي ديال الدار، نقدر نقول لكم ماشي ان تور ديال الدار باسكو الدار شحال من حاجه خاصني. نقدر نقول لكم تور ديال الدار غادي يكون في شهر جوج باسكو اي وصلني بلان تروك في شهر جوج. اي شحال من بيت ناقصني باسكو دابا الصالون اللي تحت دايره فيه داكشي ديال الصالون اللي الفوق، دونك ما غاديش تبان لكم لا ديكو اللي غادي لا ديكوراسيون اللي غادي نوري لكم اللي غادي تكون في داري. الحمد لله الله يسمح ليا. دونك لي فيديو الماجين غادي يكونوا نوري لكم مي روتين ديال الدار، ملي كنجي من الخدمه، ملي كنجمع الدار اي تو داكشي اللي كتطلبوا مني ديما. لي سوان ديال الشعر، عرفتوا شلحتو شعري شويه طوال بارابور لشحال هادي. غادي يكونوا لي سوان ديال ديما، لي سوان ديال الدار. غادي جيسبر نكون المهم كنوجد ان بتي تروك اللي غادي نبدا نديرو في يوتيوب. غادي نبقى ندير اون فيديو شاك فوندردي سوار ولا سامدي سوار، خصنا نشوفوا الوقيته اللي نتفاهموا عليها كاملين. وبغيت ندير كل نهار ندير مشكله اللي غادي نتوما تصيفطوا لي الناس اللي ما عندهمش انستغرام ديالي. غنخليكم انستغرام ديالي غير هنا ها هو لتحت. جيسبر تصيفطوا لي دي ميساج، المهم دي تروك اللي بغيتوني نهضر عليهم، دي زيستوار، دي بروبليم اي تو. وغادي نبقى ندير كل سبت ولا كل جمعه في العشيه غادي ندير 15 حتى ل 20 دقيقه ديال نهضروا على ان تروك، شي حاجه طلبتوها مني، مشاكل زوجيه، صاحبك، راجلك، خطيبك، ولادك، دي بروبليم ديال القرايه، ديال الهجره، ديال اي حاجه. المهم بغيت ندير هذا لو كونسيبت هذا في لاشين ديالي، بلوس لي روتين الدار، لا ديكوراسيون، ماكياج اي تو، الخريج اي تو. باسكو الحمد لله دابا ان شاء الله منين غادي يساليو لي طرافو الرحيل هذا، باسكو مازال كنقادو في الدار شويه. منين غادي يسالو غادي نبداو نخرجوا، غادي نبدا نخرجكم معايا كما وليت لكم في نويتو، نبقى ندخلكم معايا شويه لعائلتي، واخا ما كنبغيش نبين لكم ندخلكم اوطون لحياتي الشخصيه، مي غادي نبقى ندخلكم شويه بشويه. ان شاء الله كنكون خفيفه على قلبكم وكندخل قلوبكم بشي ابتسامه زوينه. ماشي ما بغيتكمش تفرجوا فيا وتقولوا او لا لا ممله هاد السيده، نو ما بغيتش هادشي. انا عارفه الناس اللي كيعرفوني والناس اللي اونطوري بيا اللي كيجلسوا معايا ما كينقطوش، هادي عارفاها ما كيملوش. مي ديما كنلقاو الناس اللي ما كيبغيوناش، سي نورمال. وانا شو لا بروميير اللي كنقول امبوسيبل كلشي يبغينا، سي امبوسيبل. ما عمرنا ما نكونوا نرضيو كاع الناس، دونك ولا بدا يبقى واحد تيبغيك وواحد غادي ما يبقاش يبغيك. دونك هادي سي نورمال، سي اومان، هادشي حنايا في دمنا. واحد ما كيدوز ليك مع ريقك، سي نورمال. دونك نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جايه. دونك غادي نديرو فيديو جايه وابري جيسبر تاجوتوني في انستغرام، تابوناو ليا كومسا نديرو داك لو كونسيبت اللي قلت لكم شاك سامدي. دونك انا الا جي روشي كيلكو ميساج غادي نخدم على اون فيديو، غادي يكون ديما في البيرو ديالنا، غنبقاو نهضروا ديما هنايا. دونك ولكن نبقاو نهضروا ديما في لي سامدي، في لي زيستوار اللي غادي نبقاو نحلو، نبقاو نهضروا على ان بروبليم اللي كنعيشوه، دي حالات اللي كنعيشوهم. اي صافي. دونك جو في دي بيزون، نتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد، نهار جديد و روتين جديده ان شاء الله. الى اللقاء ومع السلامه.